ومكملين معاكم الثيرد بارت من 2019 ديسمبر ACT test. 45 بيقول لي ايه: Anela and Jacob plan to attend concert in Pradi. يعني في عندي شخصين، أنيلا وجاكوب، عايزين يحضروا الكونسرت اللي في برادي. أنيلا will drive 375 كيلومتر. تمام، تعالوا بينا نشوف الموضوع ده. أنيلا المشوار بتاعها هيكون 375 كيلومتر من بيتها للكونسرت. تمام. to Pradi at a constant speed 75 كيلومتر per hour. يعني she will drive by constant speed بسرعة ثابتة 75 كيلومتر per hour. حلو أوي كده. تمام. وبعدين قال لي stopping one time for 30 minute break، وهتاخد بريك في النص 30 minute. في هنا حاجة مهمة جدا، لازم اوحد اليونتس. يعني ايه هنا 75 كيلومتر بير اور؟ تمام، يبقى لازم المينتس دي احولها لاورز عشان يكون كل اليونتس اللي عندي تكون واحدة، ما يبقاش متغيرة. انا هشتغل بالمينتس ولا هشتغل بالاور؟ يبقى لازم اوحد اليونتس بتاعتي، فهخلي المينتس دي تكون بير اور. وزي ما احنا عارفين ال 30 minutes يعني half hour، يبقى الستوب بتاعها هتقف 30 minutes اللي هم equal half hour. تمام. طيب انا عندي رول بتقول ان السبيد equal الديستنس على التايم. تمام. طيب عندي هنا في موضوع أنيلا السبيد عطيها لي بكام؟ ب 75 كيلومتر بير اور. الديستنس اللي هي هتمشيها 375 كيلومتر. التايم بقى انا معرفش التايم اللي هي هتاخده قد ايه. طيب عايز اجيب التايم، لو الانون تحت يبقى شيل ده حطه مكانه، يبقى منه اقدر اجيب التايم equal 375 divided 75 يطلع لي الريزلت بتاعي equal 5 hour. تمام. يبقى التوتال تايم بتاع أنيلا هيكون equal 5 hour، اللي هي الديستانس اللي هي قطعتها بسبيد 75 كيلومتر بير اور، اللي هي 5 بلس الستوب بتاعها اللي هو كام؟ half hour. يبقى التوتال تايم هيكون 5 and half hour. تمام. ده بالنسبة لأنيلا. تعالوا نكمل. جاكوب بقى. ماشي يا جاكوب. جاكوب ايه موضوعه؟ قال لي will start 600 كيلومتر، يبقى المشوار بتاعه هيكون 600 كيلومتر من مكان ما هيطلع ليه لحد ما يوصل لبرادي او الكونسرت. and will drive at a constant speed of 90 كيلومتر per hour for 2 hours. يعني مش هيقطع الديستانس كلها بنفس السبيد، لا، قال لي ان هو drive 2 hours by speed 90 كيلومتر per hour. يبقى في جزء من الديستانس كده مشى هو بسرعة 90 كيلومتر per hour لمدة قد ايه؟ لمدة 2 hours. تمام. برضو نفس الرول بتقول السبيد equal distance over time. تعالوا نعمل فيها substitution. انا عندي السبيد اللي هو ماشي بيها 90 equal الديستانس اللي قطعها انا معرفهاش over time اللي هو خده 2 hours. يبقى ده multiply ده يديني الديستانس، يعني الديستانس equal 90 multiply 2 equal 180. يعني
الجزء ده اللي هو جاكوب مشى بيه السبيد 90 طلع 180. طيب الباقي بقى، الباقي الديستانس هتكون كام؟ بس اعمل subtraction 600 minus 180 يبقى الباقي في الديستانس بتاعتي هيكون 420 كيلومتر. تمام، نكمل. and he will take a 1 hour break. يبقى الستوب بتاع جاكوب عمل ستوب، الستوب بتاعه 1 hour. تمام، هنا انا اللي عملت ستوب 30 minutes اللي هم هاف ان اور، انما جاكوب وقف 1 hour break. and then drive to Brady at a constant speed of 70 km per hour. وبعد كده كمل الديستانس اللي باقية دي بسبيد 70 كيلومتر per hour. طب تمام، اجي اكمل برضو نفس الموضوع. عند السبيد equal distance over time. السبيد اللي السرعة اللي ماشي بيها 70 equal الديستانس اللي باقية اللي هي كام؟ 420 over التايم انا معرفوش، وقلت لو الانون تحت جيب ده مكانه. تمام، لو الانون فوق اعمل multiplication. تمام، يبقى منه التايم هيكون equal 420 over 70 هيطلع equal 6 hours. تمام، يبقى التوتال تايم لجاكوب هيكون كام بقى؟ هنا في 2 hours اهم، وكمان في 6 hour وفي 1 hour. الجزء الاول للجيرني بتاعته في 2 hour، والجزء التاني 6 hour، وعمل ستوب 1 hour. يبقى التوتال تايم هيكون 6 plus 2 plus 1 اللي هو equal ايه؟ 9. طيب ايه المطلوب؟ to the nearest 0.1 hour Jacob must leave how much earlier than Anila in order for them to arrive in Brady at the same time. يعني بيقول لي المفروض ان جاكوب يطلع بدري قد ايه علشان عن انيلا علشان يوصلوا في نفس الوقت. بسيطة جدا، انت لو عملت subtraction للتو total time بتوعك هيطلع لك الايه الوقت اللي هو المفروض يطلعوا بدري. يعني هقول 9 minus 5 and half هيبقى equal 3 and half hours. يبقى الرايت انسر بتاعتي دي. 46 بيقول which of the following equal to 3x plus 5 over 2x minus 7x minus 3 over 2x for all x not equal 0. بسيطة جدا، لو لاحظت هتلاقي الدينومينيتور بتاعي سيم، فطالما عارفين بقى كلنا ان لما الدينومينيتور يكون سيم هعمل ايه؟ تيك 1، خد واحد اكتبه. تمام، وبعدين اللي فوق هيبقى 3x plus 5. خد بالك بقى ان الماينس دي هتعمل ايه؟ will change all the sign of the next. يعني هتغير كل الساينز بتاع اللي يجي بعدها. يعني ال 7x دي بوزيتيف هتبقى ايه؟ نيجاتيف 7x، والنيجاتيف 3 هتبقى بلس 3. بس سمبليفاي بقى، يعني هعمل ايه؟ هعمل اديشن للاكس مع بعض والنمبرز اللي بدون اكس مع بعض. اكتب الدينومينيتور زي ما هو. هنا 3x minus 7x تبقى كام؟ 3 minus 7 minus 4x، ده بالنسبة للإكسس. طيب وهنا 5 plus 3 يعني هتكون ايه؟ plus 8. طب يا مستر مفيش حاجة من دول هنا. اعمل simplify ازاي؟ يعني انا اقدر اخد common من الاتنين دول. ايه بقى الاتنين accept division over ايه؟ over 2. يبقى خد common 2 واكتب الدينومينيتور زي ما هو 2x. تمام، اعمل divide بقى نيجاتيف 4x divide 2 هتبقى ايه؟ نيجاتيف 2x plus 8 divide 2 يبقى plus ايه؟ 4. تمام، بعد كده simplify cancel 2 with 2. ايه remaining؟ هيكون نيجاتيف 2x plus 4 over x. فين بقى؟ اهي
negative 2x plus 4 over x يبقى J correct. 47 بيقول لي ايه؟ a rectangular stage is 90 feet long. يعني في rectangular عندي اللونج بتاعه او اللينث 90 feet and 30 feet wide. تمام. what is the area in square yards؟ يبقى انا لازم اعرف الريليشن between yards and feet. الرول بتقول او الريليشن between اليارد والفيت ان every 3 feet equal 1 yard. تمام. طيب تعالى بقى نشوف اللونج بتاعه. اللونج عايز اطلعه in yard. اللونج عايز اطلعه in yard قبل ما اجيب الايه الاريا، لانه طالب مني الاريا بالياردز مش بالفيت. طيب انا عندي اللونج بتاعي 90 feet تبقى equal كام يارد؟ مفيش مشكلة، اعمل كروس مالتيبليكيشن يطلع لك الفاليو في اكس. يعني هسمي اللونج ده اكس. تمام. يبقى الاكس equal اها ده ملتبلاي ده يبقى 90 ملتبلاي 1 يبقى 90 ديفايد 3 هتبقى كام؟ 30. كده انا طلعت اللونج. بنفس الطريقة تعالوا نطلع الايه اهو 3 feet equal 1 yard. نشوف الوايت هسميه ايه؟ واي. تمام. الوايت بتاعي 30 feet equal كام يارد؟ برضو cross multiplication اهو هنا كده. تمام. يبقى 30 multiply 1 يبقى ال y equal 30 multiply 1 ب 30 divide مين؟ 3 يعني equal كام؟ 10 yards. دي ال y. طيب اقدر اطلع الاريا باي يارد دلوقتي. الاريا equal كام بقى باي يارد؟ 30 multiply 10 يبقى 30 multiply 10. نكتب ال 2 zeros اهم و 3 multiply 1 ب 3 يبقى 300 yards. يبقى right answer is B. question 48 نركز فيه علشان في حتة تركية صغيرة كده. بيقول ايه؟ a rectangle with its vertex coordinates labeled. يعني ال coordinates labeled ال coordinates بتاعته موجودة هنا اهي is graphed in standard xy coordinate plane below. ومرسوم في ال coordinate plane اللي قدامنا. a lattice point. تمام. is a point with coordinates that are both integers. حد يسألني يا مستر ايه اللاتس بوينت دي؟ هقولك شايف البوينت دي 0 0 يجي بعدها هنا كده ايه 1 يبقى البوينت اللي بعدها وبعدها 2 وبعدها 3 وبعدين 4 يبقى السكند بوينت عندي هتكون الاكس ب0 الواي ب1 اللي بعدها 0 2 واللي بعدها 0 3. تمام. هنا كده برضو في ايه 1 2 3 4 5 6. تمام. فالبوينت دي هنا هتكون في بوينت تانية اللي هي 1 1 وبعدين 1 و 2 بعدين 1 و 3 وبعدين 1 و 4 وفي هنا بوينت تانية اللي هي 0 4. تمام. وهنا 2 1 و 2 2 2 و 3 2 و 4 بعدين 3 و 1 3 و 2 3 و 3 3 و 4 اللي بعده 4 و 1 4 2 4 3 4 and 4 5 1 5 2 3 5 and 4 6 and 0 6 and 1 6 and 2 6 and 3 6 and 4. تمام. طيب نكمل. دي البوينتس اسمها let's point. طبعا في هنا بوينت برضو اللي هي 1 و 0 و 2 0 و 3 و 0 و 4 و 0 5 و 0 6 و 0.
اوكي. بيقول لي let's point inside but not on the rectangle will be chosen. يعني هو عايز الانسايد let's point اللي هم دول، انما اللي على الريكتانجل لا not chosen. اوكي كويس. كام بوينت دول؟ 1 2 3 4 5. 1 2 3 يبقى 15 بوينت. التوتال بتاعهم كام؟ التوتال بتاع اللاتس بوينت لانه هو اللي اختار اهو اللاتس بوينت inside but not on rectangle، يبقى الانسايد لاتس بوينت بكام؟ التوتال بتاعهم 15. طيب بيقول لي ايه بقى؟ what is the probability that the sum of x and y coordinate of the chosen lattice point will be odd. يعني بيقول لي البوينت اللي التوتال طلعناه ب 15. طيب هو عايز البروبابيلتي بتاعت ايه بقى؟ بتاعت البوينت اللاتس بوينت اللي هختارها لازم يكون السمشن بتاع الاكس اند واي كوردينيت يكون اود. يعني مثلا لما اجي على الفيرست بوينت اللي هي دي كده، البوينت دي 1 on 1، اعمل سمشن بقى ال 1 plus 1 2، يبقى دي even ولا اود؟ لا even، يبقى مش هختارها. اللي بعدها 2 on 1 السمشن بتاعهم هيكون ايه؟ 3، يبقى اود. عايزها 2 سوري 1 and 2 السمشن بتاعهم هيكون 3. اللي بعدها 1 and 3 1 and 3 السمشن بتاعهم 4 فمش هختارها. 2 1 السمشن بتاعهم بايه؟ ب 3 يعني odd، يبقى اختارها 2 and 2 even لانها 4. طيب 2 and 3 5 odd فهختارها. اللي بعده 3 and 1 السمشن بتاعهم 4 فمش هتنفع. 3 and 2 5 تبقى odd، عايزها 3 and 3 ب 6 even مش هينفع. 4 and 1 odd لان السمشن بتاعهم 5 وال 5 odd. 4 and 2 السمشن بتاعهم 4 plus 2 ب 6 فا even مش هينفع. 4 and 3 ب 7 وال 7 odd. 5 and 1 ب 6 even. 5 and 2 ب 7 فهي odd. 5 and 3 ب 8 فهي ايه بقى؟ even ولا odd؟ even فمش هتنفع. كام واحدة دول؟ 1 2 3 4 5 6 7. يبقى اللي chosen point هيكونوا كام؟ 7. يبقى البروبابيلتي بتاعتي هتكون 7 over 15. H correct. 49. The nth term of an arithmetic progression is given by the formula. دي الفورمولا بتاع arithmetic progression. تمام. Where D is the common difference and A the first term. If the third term of an arithmetic progression is 5 over 2 يبقى third 5 over 2. كويس. And the sixth 1 over 4. في هنا في النص في الفورث وفي الفيفث. اوكي تمام. What is the seventh term؟ عايز هو seventh term ايه؟ طيب في هنا two answer. في واحد فيهم long طويل جدا، واحد فيهم هستخدم اللي تشوز في ان انا اطلع الانسر بتاعي. طيب الثيرد 5 over 2 اللي هو 2 and half وال 6 1 1 over 4. يبقى بتزيد ولا بتقل؟ اكيد بتقل. طيب يبقى المفروض ان السيفنث تيرم هيكون اقل من الكوارتر من 1 over 4 صح كده؟ يعني مش هيكون هاف ومش هيكون 3 over 4 ومش هيكون 1. يبقى انا من الاول كده I eliminate 3 choice. بقى عندي 2. طيب تعال نشوف 5 over 2 في بينهم 2 term يعني قلت بقت نمبر انا معرفش هو ايه، وبعد كده قلت تاني بقت نمبر تاني معرفش برضو هو ايه، بعدين قلت بقت كوارتر، بعدين بقت ايه. طيب تعال نشوف التشويس بي. طب علشان ده يكون 0
هعمل ايه بقى؟ يبقى كوارتر ماينس كام يديني ايه؟ يديني الريزلت بتاعي يكون زيرو، اكيد ماينس كوارتر. طيب هل معقول ان 2 and half لو جيت اشوف هي بتقل بشكل منتظم؟ يعني لو قعدت اقلل كوارتر وبعدين كمان كوارتر وبعدين كمان كوارتر هتوصل لكوارتر هنا؟ يعني انا من 2 and half minus quarter يبقى 2 1 quarter، وبعدين minus quarter يبقى 2، وماينس quarter مش هتبقى 1 over 4، يبقى الريزلت 0 دي برضو wrong. يبقى الرايت انسر اكيد هيكون A. 50 بيقول لي the probability of Shami being chosen to bat first in the lineup for his baseball team is 1 over 9. What are the odds in favor of Shami being chosen to be first؟ ركز بقى في اللي جاي. يقول لي not the odd in favor اللي هو عايزه ده of an event are defined as the ratio of the probability that the event will happen to the probability that the event will not happen. تمام. يبقى البروبابيلتي بتاعتي هي الريشيو بين الاتنين دول. طيب تعال نجيب الايفنت will not happen ده معروفة ان هي 1 minus البروبابيلتي اللي عندي اللي هي 1 over 9 هتكون ايكوال كام؟ ال1 معروف انه 9 over 9. ليه خليته كده؟ عشان انا عندي الدينومينيتور ب9 هنا، فلازم اخلي السيم دينومينيتور عشان ما اتعبش وانا بعمل سمشن. هيطلع 8 over 9. خدت الدينومينيتور فيهم تحت، و9 minus 1 ب 8. تمام كده؟ بس خلاص. الايفنت will happen اللي هو given اللي عندي 1 over 9 divide will not happen اللي انا لسه مطلعه حالا اللي هو 8 over 9. ممكن اكتبها بشكل تاني 1 over 9 divide 8 over 9، صح كده؟ طيب عايز اعمل ترانسفورم للديفيجن يبقى multiplication، يبقى اكتب الفيرست زي ما هو واعمل ملتبلاي. وقلنا لما اعمل ملتبلاي اعمل ايه في السكند فراكشن؟ الريسبريكال بتاعه او اقلبه، يبقى 9 over 8 كنسل. يبقى الفاينل ريزلت هيكون فوق 1 داون هيكون 8. يبقى الرايت انسر is F. 51 a 120 liter solution that is 5% salt mixed with an 80 liter solution that 15% salt. تمام. يبقى انا عندي 120 لتر السوليوشن اللي فيه 5%. تمام. وعندي ال 80 لتر السولت اللي فيه 15%. تمام. the combined solution يعني الاتنين لما اعمل لهم combined يعني السمشن بتاعهم هيديني كام؟ 200. what is the percent of salt؟ هسميها x، معرفهاش. طيب خلينا نشوف السوليوشن بتاعي اللي هو 120 لما اعمل له multiply ال 5% يديني كام؟ اعمل multiply هيديك نفس الموضوع 80 multiply 15 يديني الريزلت كام؟ 12. يبقى انا عندي 200 x equal 18. ليه؟ السمشن بتاع الاتنين دول مع بعض كده 6 plus 12 ب 18. طيب انا عايز الفاليو اوف x اللي هتكون البرسنت، يبقى الاكس equal 18 divided 200. لما اعمل simplify divide 2 ب 9 divide 2 ب 100 يبقى 9 over 100 اللي هي equal 9%. يبقى right answer is B. 52 بيقول ايه؟ a 50 foot long rectangular swimming pool. يبقى عندي swimming pool اللونج بتاعه 50
foot. Okay, with vertical side is 3 feet deep. يبقى عندي هنا 3 feet deep. At the shallow end 10 feet deep. يبقى ال end هيكون 10 feet. اوكي، يعني ده البول بتاعي بالشكل ده كده. الستارت بتاعه 3 feet والاند 10 feet. اوكي، طيب the bottom of the pool slopes downward at a constant angle of horizontal along the length of the pool. اللي هو ده البارت ده كده جاي بسلوب constant slope، يعني بشكل ثابت. Which of the following expression gives this constant angle؟ خلينا كده draw هنا line واخلي ده كده line. دي طبعا opposite للي فوق يعني 50. تمام، وده التوتال بتاعه 10. توتال هنا كده ب10 منهم في 3 feet فوق، يبقى البارت ده بكام؟ ب7. دي الانجل سيتا. تمام، عايز بقى which of these express the given constant angle، اللي هي دي انا عايز الفاليو بتاعت الانجل دي بين دول. طيب في تان في الموضوع. طب تعالى بينا من الرايت انجل تريانجل اللي قدامي كده اجيب التان سيتا. تان سيتا زي ما كلنا عارفين سوها كح تقى اهي، يبقى الاوبزيت اوفر الايه الادجيسنت. ادي السيتا الاوبزيت بتاعها بكام؟ ب7، يبقى ايكوال 7 اوفر الادجيسنت بكام؟ ب50. ده بالنسبة للتان سيتا. طب انا عايز الفاليو اوف سيتا بس، لان هو ده اللي هو طالبها. يبقى لما هاخد التان من السايد ده للسايد التاني يبقى هتكون تان ماينس 1 واكتب 7 over 50. يبقى الرايت انسر بتاعي as F. 53 بيقول a hyperbola that has vertices 1 and 2 and 3 and 2 and that passes through the origin point is shown below. In the standard xy coordinate plane, the hyperbola has which of the following equation؟ يبقى انا عايز الايكويشن بتاعه الهايبربولا اللي قدامي ده. يبقى اول حاجه لازم اعرفها الجنرال فورم للهايبربولا اللي هي ايه؟ كلنا طبعا عارفينها، اللي هي x minus h all power 2 over a square minus y minus k all power 2 over b square equal 1. يبقى اول حاجة لازم اعرفها هي الجنرال فورم بتاع الهايبربولا. تمام، وبعد كده لازم اعرف السنتر بوينت بتاعت الهايبربولا اللي هي h and k علشان اقدر اطلع واعمل substitution، وبعد كده هنشوف هنعمل ايه. طب اطلع السنتر بوينت ازاي؟ ده البوينت 3 and 2 والبوينت دي 1 and 2. تمام، في لاين اهو، في النص هنا كده في بوينت، دي هي السنتر بوينت. لو لاحظت هتلاقي الواي كوردينيت سيم، يبقى اكيد هنا الواي كوردينيت بتاع البوينت دي هيكون 2. اللي بيتغير ايه؟ الاكس هنا 1 وبعدين هنا في نمبر تاني وبعدين بقى 3. 1 ايه اللي هيجي بعد ال1؟ اكيد 2. يبقى انا كده طلعت السنتر بوينت بتاعتي اللي هي 2 and 2. تمام، يبقى ال h equal 2 and k equal 2. اعمل substitution في الايكويشن بتاعتك. تمام، في الجنرال فورم يبقى x minus 2 all power 2 over a square minus y minus 2 all power 2 over b square equal 1. تعال نبص بقى على التشويسز بتاعتي. هنا minus 2 تمام، هنا minus 2 هنا plus 2 فهتكون دي wrong بالنسبة للسي.
طيب تعالى نشوف التشويس اللي بعد كده. -2 فا it's okay. +2 فا E برضو eliminate. طيب بس دي هنا بلس وهنا ماينس، يبقى برضو دي eliminate، يبقى ما بقيش عندي غير ال A وال B. طب مين فيهم بقى مستر اللي انا هتكون هي الرايت انسر؟ هقول لك بسيطة جدا. take a point on the hyperbola اللي هي مثلا هو قال لي انه passes through الاورجن بوينت اللي هي 0 and 0. تمام. واعمل substitution في A و B، وشوف لما تعمل substitution عن الاكس بزيرو والواي بزيرو، لو اداك الفاينل ريزلت بتاع الليفت هاند سايد ايكوال رايت هاند سايد يبقى ده الرايت ايكويشن. تمام. تعالى نعمل substitution في الفيرست اللي هي دي. هتكون x، قلنا الاكس بزيرو minus 2 all power 2 over 1 على اساس ان ال a square 1 minus ال 3 multiply ال y بزيرو minus 2 all power 2 over 4. عايزين نتأكد ان كان كل ده equal 1 ولا لا. طيب 0 minus 2 ب minus 2 all power 2 يبقى بكام؟ 4 over 1 minus 3 multiply 0 minus 2 ب minus 2 power 2 يبقى 4 over 4. ده cancel with ده، يبقى ال remaining هيكون 4 over 1 اللي هي 4 minus 3 هتبقى equal ايه؟ 1. طلعت right، يبقى اكيد A correct. ولو جيت عملت substitution في ال B هيطلع wrong، يبقى الرايت انسر عندي is A. 54 as shown below Ali walked her dog 250 feet due east from entrance. من الانترنس مشي مع الدوج بتاعه 250 feet of a dog park to a trash can. ليه وصل لعند التراش كان، وبعدين and then walked 700 feet in a straight line 25 degree north of east. يعني north of east عمل لي 25 degree و walk 700 ومشي 700 feet to east. تمام. to a bench. Which of the following expressions is equal to the distance in feet between the entrance and the bench؟ يعني عايز ال distance between ال entrance and the bench، وليكن هتكون هسميها A، وال distance دي هسميها B، ودي هسميها C. طيب باقي ايه؟ انا عايز الانجل دي ب 25، عايز اجيب الانجل الانسايد انجل دي. طب اللاين 180 يبقى 180 minus 25 equal 155، يبقى الانجل اللي جوه في الترينجل هنا 155. طيب كلنا عارفين الكوزاين رول، لها 3 laws بتجيب الانجلز و 3 rules بتجيب السايدز. طيب اللي بتجيب السايدز، انا السايد اللي انا عايزه اللي هي ايه؟ الرول بتقول ايه؟ ان ال a square equal b square plus c square minus 2bc كوزاين الانجل اللي بين ال b وال c اللي هي كام؟ 155. طب انا لو عايز ال a بس اوي a equal خد square root لكل ده، لل b square plus c square minus 2bc كوزاين الانجل اللي بينهم اللي هي هتكون 155. طيب اعمل substitution equal ال b square يعني 250 square plus c square اللي هي 700 square minus 2 multiply 250 multiply ال 700 multiply الكوزاين الانجل بينهم اللي هي 155. مين في دول؟ 700 plus 250 minus يبقى هنا ال K correct، يبقى right answer is K. 55
for real numbers a and b and c such that in a greater than b greater than c and b greater than 0. يعني قال لي ان لازم البي تكون more than 0. طيب let's choose ان البي more than 0 يعني البي مثلا equal 1. يبقى ال A greater than ال B يبقى اكيد هتكون برضو positive فهتكون ال A equal 2 وال 2 greater than B. اوكي بس ال C ملهاش علاقة وهي اصغر واحدة فيهم هي ال less than B. يبقى اقدر مثلا اقول ان ال C مثلا equal negative 4 عادي لانه ما قالش ان كانت بوزيتيف ولا نيجاتيف. اللي هو الكونديشن اللي عندي ان البي هي اللي مور ذان زيرو يعني بوزيتيف فاكيد البي بوزيتيف والاي برضه هتكون بوزيتيف لان الاي greater than b. تمام. which statement below are always true. مين في دول اللي هو هيكون لازم يكون true؟ تعالى بقى احنا قلنا لما قبل كده في الاستراتيجيز والتاكتكس لما يكون عندي unknown variables موجوده في الكويستشن وموجوده في التشويسز بتاعتي لازم suppose numbers وبعد كده اعمل simplify واتاكد مين فيهم الترو من اللي هي not true. طب تعالى نعمل substitution. بيقول لي الابسولوت فاليو اوف A يعني الابسولوت فاليو اوف 2 مثلا more than الابسولوت فاليو اوف B اللي هي 1. طبعا لان الابسولوت فاليو اوف 2 ب 2 والابسولوت فاليو اوف 1 ب 1 وال 2 greater than 1 فدي right يبقى A is right. طيب تعالى على السكند 1. الابسولوت فاليو اوف 2 هتكون greater than الابسولوت فاليو اوف C اللي هي بنيجاتيف 4. طيب ال 2 الابسولوت فاليو بتاعتها ب 2 الابسولوت فاليو بنيجاتيف 4 ب 4. هل ال 2 greater than 4؟ لا طبعا يبقى دي wrong. ال B greater than ال C ال absolute value of B greater than absolute value of C. تعال نشوف absolute value of 1 هل هي greater than absolute value of negative 4 absolute value of 1 وال absolute value of negative 4 بإيه؟ 4. هل 1 greater than 4؟ لا طبعا wrong. يبقى مين دايما اللي هيكون right؟ 1 only. يبقى ال right answer بتاعي is A. 56 Kenji and Mary are members of school committee that will be meeting this afternoon. هيتقابلوا afternoon الليلة دي. The 6 members of the committee will be seated randomly around a circular table. يعني في 6 members will be sit in a random table. تمام. circular كده. تمام. circular table. What is the probability that Kenji and Mary will not sit next؟ يعني كينجي وماري الاتنين will not sit each other at the meeting. طيب هنقول الكينجي مثلا دي الكي ممكن sit in 1 or 2 or 3 or 4 or 5 or 6 table. طيب ده بالنسبة لكينجي. ماري ممكن sit على الشير نمبر 1 or 2 3 4 5 or 6. تمام. دي بالنسبة لإيه؟ لماري. طيب مستحيل طبعا هيقعدوا على نفس الشير يعني ف 1 on 1 مستحيل و 2 and 2 برضو مستحيل 3 and 3 برضو مستحيل و 4 and 4 مينفعش يقعدوا على same chair يعني و 5 and 5 و 6 and 6. طيب تمام. وقال لي will not sit next يعني 1 و 2 يبقى not 1 و 2 اوكي ده كده اوكي انما 1 و 3 ده not 1 و 4 not 1 و 5 not 1 و 6 لو قلنا ده 1 2 3 4 5 6 فهتلاقي 6 برضو beside 1 فاتس اوكي ده كده. دي البروبابيلتي بتاعت كل واحد فيهم هيقعد فين وهيكون beside التاني ولا لا. طب 2 1 اوكي هيكونوا جنب بعض وبعد كده ده مستحيل. طب 2 و 3 اوكي 2 و 3 جنب بعض. طب 2 4 لا not
2 5 لا. 2 6 لا. طيب 3 1 لا. 3 و 2 3 و 2 جنب بعض. طيب 3 و 3 مستحيل. 3 و 4 ايوه جنب بعض. 3 و 5 لا. 3 و 6 لا. طيب 4 1 لا. 4 و 2 4 و 3 4 و 4 لا مستحيل. 4 و 5 ايوه. 4 و 6 ايوه لا مش بيساعد بعض. طيب 5 و 1 لا. 5 و 2 لا. 5 و 3 لا. 5 و 4 ايوه. 5 و 5 لا. 5 و 6 طيب 6 و 1 ايوه. 6 و 2 لا. 6 و 3 لا. 6 و 4 لا. 6 و 5 طيب انا عايز not. عد النمبر اوف not هنا كده. count 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. number of not 18 over الكل. التوتال بقى 6 multiply 6 36. بس هشيل منهم كام هنا اللي هو مستحيل دول كام؟ 1 2 3 4 5 6 يبقى over 30. هتبقى تعمل لها simplify over 6 3 over 6 5 يبقى 3 over 5. ده البروبابيلتي بتاعتي. يبقى ال J is right. وفي كمان حاجة لو بصيت على كل رو من دول هنا كام. طبعا شيل المستحيل ده. اللي باقي كام؟ 1 2 3 4 5 اللي منهم not كام؟ 3 over التوتال بتاعي كام؟ 5. same probability. The right answer is J. 57. The digit in the ones place of 2 to the power 88 is 6. What is the digit in the ones place of 2 to the power 90؟ طيب تعالوا بينا كده نشوف حاجة كده وركزوا معايا فيها. 2 باور 1 بإيه؟ 2 باور 4 2 باور 2 كام؟ 4 2 باور 3 8. ليه؟ 2 times 2 times 2 8. 2 باور 4 يعني هعمل ملتبلاي لل 2 4 times هتكون بكام؟ 16. ركزوا معايا. طيب 2 باور 5 هتكون ايه؟ 2 times 2 times 2 times 2 times 2 يعني 2 multiply 5 times هتكون ب 32. 2 باور 6 هعمل اخر واحدة multiply 2 هتبقى بكام؟ 64. 2 باور 7 دي multiply 2 ب 128. تمام. تعالى كده بقى نعمل comparing. 2 باور 8 نكمل دي الاول قبل ما اعمل الكومبيرنج. دايما دي multiply 2 يبقى 256. تعالى بقى نعمل الكومبيرنج اللي انا بقول عليها. شايف هنا دي ايه؟ 2 وهنا 2. هنا كام؟ 4 وهنا 4. دي كام؟ 8 ودي 8 ودي ايه؟ 6 ودي برضو ايه؟ 6. فهنا في pattern اللي هي هتكون 2 and 4 and 8 and ايه؟ and 6. تمام. يعني وريبيتد كل 4 times 1 2 3 4 1 2 3 4. تمام. يبقى كل 4 times لو كملت هتلاقي الباترن ده شغال معاك. طيب هو قال لي ان ال 88 equal ايه؟ 6. طيب عند ال 90 زادت كام عن ال 88؟ 2. يبقى هعد 2. هبتدي من الاول. ما هي ال 6 هنا كده ابتديت اعد من الاول تاني. يبقى هعد كام نمبر؟ انا هزايد ب 2 نمبرز. يبقى 1 2. يبقى الباترن اللي بعد كده هيكون الريزلت بتاعتي هتكون 4. يبقى right answer is C. جميلة الكويستشن ده. Which of the following expressions represent the area in square coordinate units of triangle
RST shown in the standard XY coordinate plane below. طيب احنا عارفين ان ال area of triangle equal half times the base times the height. طيب ده البيس، انا معرفش الديستانس بتاعته، والمفروض ان الهايت هنا الديستانس دي. تمام. طيب الديستانس دي هتكون عبارة عن ايه؟ هو اللي تشينج على الاكس، لان لو لاحظت التو بوينت دول الكوردينيت واي سيم، فاللي تشينج فين؟ على الاكس. طيب اجيب اللي تشينج على الاكس ازاي؟ هيكون السي، يعني سبوز مثلا ان دي 5 و 1 ودي 1 1. تمام. عايز اجيب الديستانس بين التو بوينت دول، الواي كوردينيت سيم اهو، اللي تشينج ال1 بقت 5، يبقى اقدر اجيب الديستانس من ال5 لل1 بحيث ان انا اعمل سبتراكشن، يبقى 5 minus 1، 5 اللي هي السي minus الدي، يبقى انا كده جبت الديستانس بين التو بوينت دول، يبقى انا كده جبت البيز، يبقى equal half، يبقى البيز بتاعتي هتكون c minus a times الهايت. بقى الهايت اللي تشينج على الواي، لو جيت تبص على التو بوينت دول هتلاقي اللي تشينج على الواي فهتكون e minus d، لان الاي هي اللي فوق والدي تحت. تمام. فهيجيب لي الديستانس دي، يبقى e minus d. مين في دول بقى؟ f is correct. 59. In the complex number where I square equal -1, what complex number x is a solution of the equation x multiply 2 plus 3i equal 1. تمام. x multiply 2 plus 3i equal 1. هعمل divide ده للboth side، اللي هو 2 plus 3i هنا، وهنا برضو 2 plus 3i، علشان اجيب ال value of x اللي هي هتكون 1 over 2 plus 3i. اول ما الاقي بالشكل ده يبقى لازم اعمل multiply للكانجرنت بتاع ده، اللي هو ايه الكانجرنت بتاع الكومبلكس نمبر اللي قدامي ده؟ هو بس الساين اللي في الميدل ده هيكون changes the sign، يبقى 2 minus 3i down and up. عملت multiply في الكانجرنت. ازاي بقى اطلع result؟ اعمل multiply للي فوق، multiply 2 minus 3i multiply 1 same، يبقى 2 minus 3i. طب دول يا مستر هعمل فيهم ايه؟ بكل بساطة اول نمبر باور 2، يبقى 2 باور 2 بكام؟ 4، plus second number باور 2 بدون الاي. تمام. 3 باور 2 بكام؟ ب 9. كده خلاص خلصت. يبقى 2 minus 3i over كام؟ 4 plus 9 13. اعمل distribution بقى، هتكون 2 over 13 minus 3 over 13i، هتلاقي ال right answer بتاعك is A. 60. بيقول the rectangular container shown below has a small compartment for water created by a rectangular dividing wall of negligible width. One face of the dividing wall، يعني انا عندي rectangle كبير اهوت container وهتعمل له separation by a wall اهي، و الديفايد وول اللي عملت لي التو areas دي اللي هي دي ودي، قال ان الاريا بتاعتها equal 39. الاريا بتاعت الوول دي بكام؟ 39. تمام. square inch. What is the volume in cubic inch of the large compartment؟ يعني انا عايز الجزء الكبير ده الفوليوم بتاعه ايه؟ طب ما انا لازم اجيب الفوليوم بتاع الجزء الصغير واجيب الجزء الكبير اللي هو الريكتانجلر كونتينر كله، الفوليوم بتاعه اجيبه، واجيب الفوليوم بتاع البارت الصغير ده علشان خاطر اقدر اجيب، اما اعمل لهم subtraction
هيجيب لي الفوليوم بتاع الايه الجزء الكبير ده. يبقى انا عندي الشيب ده مرة تانية توضيح بسيط، لان الكويشن ده فعلا في تريك. تمام. عندي كونتينر ريكتانجلر كونتينر مقسوم لجزئين، بارت 1 اللي هو الكبير ده، وبارت 2 اللي هو الصغير اللي عامله الريكتانجلر ده، اللي عامله التراينجل ده. تمام. طيب وهو المطلوب من الريكوايرد بتاعي ان انا اجيب الجزء الكبير ده الفوليوم بتاعه قد ايه. اوكي، خلينا لو حبينا نجيب الفوليوم للريكتانجلر كله، الفوليوم ايكوال ايه؟ اللينث تايمز الويدث تايمز الهايت. طب ما الهايت انا مش معروف، اجيبه منين؟ خد بالك بقى، هو عاطيك الاريا اوف وول، الوول ده عطولك بكام؟ 39 ب 39. الوول ده عبارة عن ريكتانجلر صح؟ تمام. يبقى الاريا اوف ريكتانجلر، الشادد ريكتانجلر اللي قدامنا ايكوال كام؟ 39. في سايد منهم معروف ان هو بكام؟ ب 13 انش. تمام، اللي هو اللينث. يبقى اللينث تايمز الويدث بتاع انا كل ده بشتغل على البارت ده. تمام، ايكوال 39. طيب اللينث بتاعي ب 13 تايمز الويدث هيبقى ايكوال 39 ديفايد 13. يبقى الويدث يبقى يطلع ايكوال كام؟ 3. تمام. الويدث بتاع الريكتانجلر الشادد ريكتانجلر اللي هو ده هيكون هو الهايت بتاع الايه؟ بتاع الكونتينر. يبقى انا كده طلعت الهايت بتاع الكونتينر بتاعي اللي هو هيكون 3. اقدر اجيب الفوليوم للكونتينر للريكتانجلر كونتينر، هيبقى ايكوال اللينث تايمز الويدث تايمز الهايت. طيب ايكوال اللينث ب 15 ملتبلاي اللي هو ده ملتبلاي الويدث اللي هو ب 12 ملتبلاي الهايت اللي انا لسه مطلعه حالا بكام؟ ب 3. بالكالكوليتر هيطلع لك 540 انش كيوب لان ده فوليوم. طيب انا عايز اجيب بقى الفوليوم بتاع الايه؟ تراينجل ده. الفوليوم بتاع التراينجل هيكون الاريا ملتبلاي الهايت. طب الاريا بتاع التراينجل هاف تايمز البيز تايمز الهايت للايه؟ للتراينجل تايمز الهايت اللي هو بتاع الريكتانجل. طيب equal half تايمز البيز بتاعت التراينجل ده ب5 تايمز الهايت بتاعه اللي هو الويدث بتاع الريكتانجل اللي هو بكام؟ ب12 تايمز الهايت اللي هو ده عشان اطلع الفوليوم اللي هو بكام؟ ب3. باي يوزنج كالكوليتر هيطلع لك بكام؟ ب90. يبقى انا كده طلعت الفوليوم بتاع الجزء البارت الصغير ده ب90 والكبير والتوتال ب 540. اعمل لهم سبتراكشن يديني البارت الكبير، يبقى 540 minus 90 يديني equal 450 inch cube. يبقى right answer as J.